أنا وين؟ كتير عتمة هون. حدا عم يسمعني؟ خطفتوا زتوني هون. أنا دش ورح خبركن قصتي بركي حدا بيسمعني. بليلة من الليالي بلاقي حالي بسن الفيل بجامعة القلبة، وقاعد محبوس بقلب علبة إزاز مهفهف مضبضبة، وال view شي رايح وشي جاي. ألو، هاي، هاي يا جماعة، يا جماعة. Just أطول. শোনো না, শোনো না। ولك هيدا مش anglais والدوما كتير صعبين. ما عليه، كلها Insta story. بعرف عم تحلمي فيي بالليل. شو بك انت عم تطلعي فيي هيك؟ ايه؟ غيرانين من اللعب؟ لك ايه ايه، لك ايه ايه ايه، قوي قلبك. خاي شو برود هون. ووهو، يا الله ليه رديتني؟ كله كان لذيذ وتمام، وما ضل في حدا ما اجا وتغزل فيي لحد ما سرق الديش. بليلة ما فيها ضوء قمر، شاب وصبية اجوا خطفوني. ما قدرت شوف وجهن من العتمة، كبوني بمحل بعيد، وصرت اسمع اصوات البوليس من برا. شفتوا؟ ما فيكم تعيشوا من دوني. ها اكيد الي فقده. ايه بس لحظة، الحق كله عليكم. الي جمعتين بالقلبة وما حدا حزر ليه انا هون؟ شاطرين تجوا تبصبصوا علي وتفلوا. ليكو وين صرت هلا، مكبوب مدري وين. تفضلوا شرفوا وردوني لأن اشتقت للأضواء. شو هيدي لمين المس؟ مس مين؟ عم تقولوا لي ذهب. ما حزرته بعد؟ يا خيي الماظ وذهب والدنيا. ما في غيرك وغيرك في ردني لمحل المزبوط. مين حيخطف اللقب؟ Miss and Mister ألبا 2017. كل اللي عليكم تعملوه انكم تبعتوا صورة عن بطاقة الجامعة وصورة لإلكم، ونحن بنرجع بنتواصل معكم على misandmister@alba.edu.lb.